شو عم تسوي يا برا؟ ايه، وغداك اليوم عنا. تقبريني لطفية، سوي لنا كاستين شراب الورد الي ولخالتك ام زكي. وغيره امي؟ جيبي لي الطنجرة واللحمة والعصاعيس والعظام، يلا. حاضر. هدول كلهم بدك تحطيهم تحت اليبرة؟ ايه حاكم، انا بحب اليبرة منغنغ ومسقسق وقدامه كتير ودسم واخذ حقه. الله الله يا عيني يا عليك يا فريال، لك طول عمري بقول عليكي انه نفسك طيب على الاكل. هلا المهم قولي لي شو الاخبار؟ شو عم يحكوا نسوان الحارة بعد الصلحة بيني وبين سعاد؟ يا ست على قامته بس أكلة يا أم تيسير، خاصة إذا حمضه راكز وفرشة هالدهنة تحته وهالعصعيس. اسكتي شطة ريالتي، يقبر قلبي أحمد شو بيحبها لهالأكلة. بس هديك سمر كل ما طبختها بتعمل لي مشكلة، قال بتحب تاكلها ناشفة، قال عاملة ريجيم تقبريني على.